السلام عليكم. وعليكم السلام. ازيك يا استاذ احمد؟ الله يسلمك. حضرتك ايه؟ الحمد تمام؟ لله. الحمد لله. اتفضل. يعني ايه مراقب طيور؟ يعني بياخد فكره كويسه عن الطيور المهاجره والمقيمه على البحيرات المالحه والعذبه. اسلوب حياتك هنا في البيت مختلف ازاي عن اي حد تاني؟ وقت الفراغ ما عنديش مثلا في وقت فراغ كده، بحاول اخصص مثلا ولو يكن نص ساعه او ساعه في اليوم، اخش فيها على المواقع اللي هي بتاع البيرد ووتشنج، اشوف فيه جروبات بتنزل مصر، فيه مجموعات كده مثلا على الفيسبوك بحاول اشترك معاها. لو في ناس مثلا جايدز موجوده في القاهره ليها علاقات بشركات السياحه بحاول اعمل كونتاكت معاها. وبتابع بقى المجال ده في الوقت اكتر في وقت الهجره. يعني ايه معداتك اللي بتستخدمها في مراقبه الطيور؟ المعدات بتاعتي فيه الباينوكولر بتاعي. الباينوكلر اللي هو الباينوكلر دوت النضاره المعظمه. النضاره ديت. وفي المستقبل انا بحاول يعني اجيب حاجه اسمها التلسكوب، لان التلسكوب برضو حاجه مهمه جدا في المراقبه. بتبقى في اماكن مفتوحه للطيور على مدى واسع جدا، فبحتاج اثبت التلسكوب ده في مكان كويس على اساس اشوف الطيور بوضوح جدا. استاذ احمد، هنا دي واحده من اوائل المناطق اللي بتعمل فيها رصد للطيور، مش كده؟ ديت حضرتك من افضل الاماكن في قريه تونس على امتداد بحيره قارون، اللي هي بيتم فيها مراقبه الطيور المقيمه والمهاجره اللي بتيجي من اوروبا، اللي هي على امتداد البحيره. هنا فيها بصراحه كميه طيور جميله جدا، لان الفيوم عموما يعني من المحافظات الجميله جدا في مراقبه الطيور، لانها فيها ميه مالحه وفيها ميه عذبه وفيها صحراء وفيها مستنقعات وفيها اراضي زراعيه. مراقبه الطيور بالنسبه لك هوايه ولا مهنه؟ هي هوايه، وبعدين حاليا دلوقتي بقت مهنه يعني لان انا غاوي الموضوع ده من زمان، وجت فرصه بقى ان هي يبقى فيها شغل وفيها دخل ليا، فخدت دورات تدريبيه كويس في المشروع دوت الهولندي والايطالي، والحمد لله شغال كويس في الموسم بتاعي كويس الحمد لله. يعني في بدايه ما خدنا الدورات التدريبيه في الشغل دوت كنا 4 أو 5. الناس يعني كانت واخده فكره على الموضوع دوت، يعني حاجه مش كويسه، حاجه سيئه. انت مثلا ايه اللي حبك في الحاجات ديت انت مثلا بتضيع في وقت، انت ما انتش فاضي اشوف لك شغلانه غير كده، لان ده في البدايه فعلا يعني كانت الموضوع كان صعب منك، ممكن في وقت منك بيروح كتير، مفيش دخل كويس الحاجات ديت. والحمد لله انا الوحيد اللي كملت في الموضوع، وكلهم ما كملوش لانهم كان عندهم شغل تاني غير المجال دوت، لان دي حاجه زي كانت حرفه تانيه، بس حسوا ان هم ايه بيضيعوا وقت، والشغل بتاعهم ده يعني مش هيجزي في المستقبل ليهم. فانا اوريدي كان عندي شغل تاني، بس قلت اضيف حاجه تانيه جديده، وحسيت في المستقبل ان هي يعني مجال مش موجود. الحمد لله واضح في المجال بتاعي دوت كويس جدا، وفي زباين بتجيني كويس، ومعروف يعني على مستوى المحافظه في المجال دوت. ليه الطيور بتيجي في الهجره دي في الموسم ده لمصر والفيوم؟ لان سبب الهجره يعني سبب الهجره ان ايه نسبه المناخ بيختلف تماما. هناك بيبقى فيه نسبه تلوج ورطوبه عاليه جدا، فبيبدا يجي ينزل بحيره ناصر، يجي اسوان، الاقصر، بيروح النيل، بينزل عندنا هنا محافظه الفيوم بحيره وادي الريان وبحيره قارون، وبيجي فيه في المستنقعات المتواجده على امتداد البحيره والمزارع بتاع السمك. دي قواقع زي كده مثلا، القوقع دوت بيبقى في الداخل فيه حيوان عايش في وسطيه، فهو بيطلعه من الارض اللي هي الطينيه الرطبه دي، وبيفتحه وبيقدر يتغذى على الايه، على الحيوان اللي هو عايش جوه. وفي حشرات بقى، حشرات زي ممكن نمل، ممكن ناموس، حاجات زي كده بتسرح على الارض. الغذاء ده ما بيبقاش متوفر بقى في بلاده اللي هي في الشمال في الثلج وكده؟ لا، ممكن يكون موجود في اثناء التلوج، ما بيختفي الحاجات ديت، لان بيموت من كتر البرد القارس يعني. انت بقى حياتك بتتاثر بالمواسم زي الطيور؟ حياتي يعني بزود نشاطي عادي في الشغل، لكن الموسم بتاع الموضوع بتاع الطيور دوت بصراحه على طول متابع الهجره بتاعته. حتى لو ما عنديش شغل انا بطلع اشوف الحاجات دي بنفسي. يعني انا بصراحه يعني المجال دوت حبه جدا، لدرجه انا احيانا اوقات كده باجي وحدي بمفردي كده بالباينوكلر بتاعي، وباجي اتابع الهجره. فلازم يعني مثلا في جروبات بتتصل بيا ايه اللي موجود عندك، فلازم انا اطلع ارصد الحاجات دي بنفسي واشوف ايه اللي موجود، على اساس لما بيجي بيحاول يشوف النوع اللي هو، لان في ناس في اوروبا بتتابع هجره بتاع انواع معينه من الطيور، وبتيجي تتابع الطيور دي عندنا هنا في مصر. هل في تعارض بين شغلك كمراقب للطيور وبين الناس اللي بتيجي لسياحه الصيد؟
اكيد طبعا، لان الموضوع الصيد عموما لما بيحصل حاجه زي كده في محميات طبيعيه بيبقى صعب جدا، لان الطيور نفسها لما بتلاقي المكان فيه حصل صيد ما بتستقرش في المكان دوت. عملنا الجمعيه اللي هي بتاع حمايه بحيره قارون على اساس نقل من حده الحاجات ديت، لان فعلا يعني فيه كميه طيور بتبقى كويسه جدا لما بيحصل فيه صيد ما بتجيش، وبتبقى حتى لو جت بتبقى قلقه جدا. ده بيختلف عن محمية وادي الريان. محمية وادي الريان فيه اصطف موجود بصفة مستمرة، ما بيحصلش صيد، فبتلاقي الرينجرز اللي هم حماة البيئة. حماة البيئة. وبتلاقي بقى يعني ممكن تبقى قريب جدا من موضوع الطيور والبط بكميات كتيرة وما فيش قلق، ما بيطيرش لأن فعلا ما بيحصلش صيد. تيجي نروح نشوف وادي الريان؟ يلا بينا. دي كده المية جاية من البحيرة العليا نازله البحيره عبر ده للبحيره السفليه او البحيره الثانيه. في طائر اللي هو اللي هناك دوت الابيض ده حاجه اسمها الليتل ايجريت، لو انت شفته طبعا بيتهيألك ان هو ابو قردان. انا اعتقدت في الاول ان هو ابو قردان، لكن هو فصيل من انواع اللي هو الابو قردان. اسلوب حياتك مش زي اسلوب حياه الموظف. اكيد طبعا. يعني ايه بتحس ايه الفرق؟ بالنسبه لي انا بحس بالفرق ان الحياه البريه عموما قصه حاجه جميله جدا، فيها حاجات مميزه عن الحاجات التانية، عن الشغل، يعني فيها متعه. ومش ندمان ان اسلوب حياتك مختلف عن بقيه الناس؟ لا طبعا، لان في حاجات مميزه كتير، ومشيت اماكن كنت احلم امشي في الاماكن دي واتفرج عليها بصراحه. يعني انا متمتع في المجال دوت، وفي حاجات مختلفه عن الطيور الواحد بيعيش حياته كده وبيتمتع معاها. يعني انا كمان اتمنى انه كل الناس تبقى بتشتغل حاجه هي بتستمتع بيها، فيحس ان اسلوب حياته مختلف عن الاخرين.